استقطاب كذلك الادمغه والاطباء اللي عندنا في الخارج ومنحهم اجور تساوي اكثر او تضاعف الاجور اللي يتقاضوها. علاش؟ باش ابنائنا طلبه الاطباء يستفادوا من خبرات هؤلاء الاطباء، وبدل ما يكون الجزائري يعني يخرج العملة الصعبة باش يصرف ويداوي et cetera، حنا نولوا ندخلوها ان شاء الله وتبقى العملة الصعبة عندنا.